سلام يا حلال صعب المواقيف، نسل الملوك معر بين المجاني، بقدومكم وإعداد مهمل الصيف، نرفع تباريك الفرح والتهاني. للعادل حكيم العواريف، عبد الله الضرغام مرسى المواني، والحمد للي نعبده ما بعد شيف، على قدومك يا سهيل اليماني. شعبك يرحب صدق ما هو بتزييف، وانا على الترحيب شاهد عياني. يا حامي بلاده صعيب المواقيف، من نسل ابو تركي يا حامي بلاده من السيف للسيف، عضيد ابو متعب لجار الزماني، من نسل ابو تركي عديم التواصيف، يلا عساه بوسط خضر الجناني. عبد العزيز مثبت الحكم بالسيف، حرر صحاريها عيان بياني، سرى وصبح فوق هجن المراديف، وارسى قواعدها وحل الاماني. لنصبحوا عقب التناحر مواليف، الشعب واحد كل ابوهم اخواني. من بعدها ببدي علوم مغاليف، واصوغها في محكمات المعاني. مكيفه من راسي اليوم تكييف، والبيت ما عمره بيوم عصاني. وابدي بها في عاليات المشاريف، وتشوم عن وكر الدنا والطماني. واشوف زولك يا ابو خالد على الطيف، طيبك خطاني يا جزيل الحساني. جيتك ووقتي مثل حد المراهيف، من قبل 7 سنين في ذا المكاني. وطلبتك النجمة وكلفت تكليف، قلت ارسلوه لدولة الباكستاني. ورجعت بالصبح قالوا على الكيف، معمدك سلطان درب اليماني. وبعدين تخرجنا وجينا مناكيف، صوب الديار اللي بها الاطمئناني. ثنيتها صوبك يا راعي المعاريف، واخبرتك بما صار لي بلساني. ومنحتني خدمتك يا مكرم الضيف، وانت الذي تعطي العطايا يا السماني. يا سيدي خدمتك لي زود تشريف، واعطيتني والله كريم عطاني. وقد قال والعربان قبلي تواليف، ما يجحد المعروف كود الهداني. ومن بعد شكر اللي يدير العواصيف، له الثناء والشكر والامتناني. اشكرك يا مروي الكبود الملاهيف، يا محقق هقوة كبير الاماني. ويا ليت روحي تنهدى مير حيف، ويبين هرج الصدق والبلباني. واهديك روحي يا حسين التصاريف، يا الشاجع الشواش الصرماني. والله قلت الصدق ما فيه تحريف، وبديت ما بين الضلوع المحاني. حبك تمكن بين حدب السراجيف، نذر علي لاخدمك حتى التفاني. وان كاني مغليك من قلب نظيف، يجعل روحي ذن واخذ في مكاني. ولعبتها قصدي عطية وتوظيف، جميلك السابق المدح حداني. يا مالي جابك من يتيم.